السلام عليكم مشاهدين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. المهم البنات، مرحبا بكم عند البساطة مع ام ياسمين، وكنتمنى من الله هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم. كيف ما كتشوفوا البنات، عندي هاد الحليوه هادي، هاد الشكيلات هادو اللي كيبانوا زوينين واقتصاديين وزوينين شكلا ولا مذاقا، ونتمنى يعجبوكم. وخليكم معايا البنات، خليكم مع الفيديو. كنشكر البنات صحاباتي الجداد والقدام واللي كيسولوا فيا واللي كيشجعوني، اللي كيقول لي نوضي حطي معنا شي فيديو، كيف ما كان حطي معنا الفيديوهات راه كنتوحشوك. كنشكركم بزاف بزاف. ومهم البنات، كيف ما كتشوفوا هاد الحلوة هادي راها اقتصادية البنات، غير بقاو معايا وتبعوا الفيديو. مهم شي حاجة ديال الناس الدراوش، ديال الناس البسطاء، كلشي على البساطة البنات، كلشي على البساطة هي كلشي. المهم نفرحوا وليداتنا، ياك ولا لا البنات؟ المهم نفرحوا الوليدات، نديروا لهم شي حاجة اللي كتفرحهم هكا. الوليدات ملي كيشوفوا الحلوة، ملي كيشوفوا بحال هكا كيفرحوا. المهم نفرحوا الوليدات. هذا الكيك هذا البنات راه كدرتو معكم في الفيديو السابق، هذا كيك يومي معتمد عندي، كيجي غزال البنات. هو المقادير ديالو عاديين، كيكونوا موجودين في الدار في كل بيت. المهم حنا راه كنمشيو مع الاقتصاد، هادشي اللي كاين البنات. والبساطه هي كلشي. انا راه كويسات ديولي، ومني قديت الحليوه ديالي الطبيصيل ديالي انا ووليداتي. المهم البنات ما تنساونيش اخواتاتي، الله يجازيكم بخير، خويا ولا اختي الميمات الغاليات، الله يجازيكم بخير. ما تنساوش ختكم، ديروني ختكم بنتكم اللي بغيتو. المهم ما تنساونيش من واحد ال like. المهم البنات غندير معكم هاد الحلوة هادي اللي ساهله واقتصادية، اللي كتعجب الكبير والصغير. الحلوة ديال اللي غنفندها في السكر glacé. المهم هنا كيف ما كتشوفوا عندي الزبدة هادي، هذيك الزبدة ليليا، كاس ديال الزيت. انا دائما كنلعب على الزيت، ما كنديروش بزاف، جوج خمارات. هنا عندي كاس طحنتو ديال الكاوكاو، وكاس طحنتو ديال الجنجلان. صافي هنا البنات راني درت هنايا السنيده، وغادي ناخذ هذيك الزبيده ديالي حتى هي غادي نديرها، كتجي زوينة هاد الحلوة راه كنحماق عليها. وشوية العنب كارم البنات حتى هو تقطعوه رقيق وديروه. المهم اخواتاتي وصحاباتي والميمات الغاليات، راه انا غير كنشارك معاكم ودايره هاد القناة باش اني نعاون بها راسي، واللي درتها كنتقاسم معكم. اما نتوما البنات تبارك الله الصلاة على النبي راه كلشي حادقات، كلشي كتعرفوا ديروا الحلوة، الميمات كذلك. هنا البنات غادي ندير كاس كيف ما شفتوا، درت الزبدة ودرت السنيده. هنا غادي ندير كاس ديال السكر glacé باش كتجي فيها هذيك التعليكه في هاد الحلوة ديالي. المهم البنات حتى انا رانا يعني معلم من تحت معلم، حتى انا راه كنتعلم، حتى انا نهز من اليوتيوب، حتى انا نسول هنا زيد هنا، وحنا غاديين. ما كنعلم حد، ما كنفرض على حد، ما حتى شي حاجة. المهم اخوتي باش نكون معاكم خفيفة ظريفة على قلوبكم، الله يجازيكم بخير. عاونوني في القناة ديالي، بارطاجيوها مع الاهل ومع الحباب ديالكم، مع صحابكم، مع خوتكم، الله يجازيكم بخير. بغيت هاد القناة تكبر، وبغيت نعاون بها وليداتي وبزاف د الحوايج اللي انا باغية نعاون بهم راسي في هاد القناة. الله يجازيكم بخير. ما تنساوش ديك ال like وشي تعليق حتى هو راه زوين. بالنسبة للميمات اللي ما قدروش يديروا تعاليق يديروا ليا غير وريدات. هنا راني درت واحد المعلقة ديال الكوك، انا الكوك راه كيعجبني في جميع الحلوات، حتى في الكيك كنلوح واحد المعلقة ديال الكوك. هنا كيف ما كتشوفوا عندي العنب اللي قطعته مزيان، عنب كارم، وكاس زنجلان، وكاس ديال الكاوكاو اللي طحنتهم البنات. صافي وانا كندمج هنايا في المقادير مع بعضياتهم. صافي خواتاتي، وهنا راني غادا نبدا ناخذ بالطحين تدريجيا، واكيد غادي ندير دوك الخمارات، درت جوج خمارات نديرهم هنايا في الطحين. سمحوا لي البنات على الصوت، كانت اميره كتبكي، ديري لي الصوت ديال الموسيقى، وعارفين حقوق الطبع والنشر، عارفين القوانين ديال اليوتيوب. هذا ما كاين اخواتاتي. صافي كيف ما قلت لكم غادي نبقى غادا في الدقيق في الطحين ديالي تدريجيا حتى نحصل على العجين اللي بغيت انا. صافي هنايا راني تجمعات لي العجينة ديالي. غادي نخرج منها البنات هاد الحليوه هادي جوج شكال، تقدروا تخرجوا منها حتى ثلاثة. المهم انا على حساب عيني ميزاني، داكشي اللي بان ليا انا غادي نخرجوا منها. المهم كنزوقوا ونحلقوا من هنا ومن هنا. هاد الحليوه هادي البنات فنتها في السنيده وزينتها بدوك اللويزات هادوك. وهنايا هاد الحلوة حتى هي صوتها بهاد الطابع هذا، وهادي درتها على شكل الهلال. صافي البنات وراني كندخل الفران، حطيت الفران حدايا وكان المهم نفرحوا الوليدات، حنا نخلقوا لهم داك الجو ديال راه حنا كنديروا في الحلوة راه. ايوا هادشي ما كان البنات. صافي هنا راني كنفند في الحلوة ديالي بالسكر glacé. فضلت الصراحة جاني هاد الغريبيل زوين هكا كنغربل فوق منها احسن ما نبقى. المهم خليتها حتى تبرد واحد شوي. هنا راه ياسمين معاوناني وحنا سايرين نشكلو ونوعو هنايا. هي راه غير عجينه وحده، هي راه غير عجينه وحده وحنا كنزوقو بحال هادي. فنت درتها هنايا في الشوكولاط، درتها في الشوكولاط وعاودت درتها في الكاوكاو مطحون، جات زوينة هذه لا شكلا ولا مذاقا، جات واعرة الصراحة البنات. اللي ذاقها كيسولني عليها. اللي هي راه غير عجينه عادية كيف ما شفتوا كيف عجنتها معاكم، ولكن بالنسبة لهذيك ديال الشوكولاط راه العجينة ديالها ماشي هي اللي فيها الكاوكاو وفيها زنجلان. ديك العجينة ديالها هادي ديال ريشبوند، غير في المونتاج تخربقت. ديك الحلوة ديال الشوكولاط راه هي ديال هاد الحلوة هادي اللي كندير معكم هنايا، الزبدة مارغرين وكاس ديال السنيده. وهنا غادي ناخذ كاس ديال الزيت. الصراحة البنات انا في الحلوة راه ما كنعبرش، ما كندير زعما داك العبار، كندير عيني ميزاني، خصوصا هكا الحلوة اللي عادية للدار وديال وليداتي راه كندير العبار ديال عيني ميزاني الصراحة، داكشي كيخرج معايا مزيان الحمد لله. صافي هنا راه غادي نبقى البنات ندمج في ديك الزبدة والزيت والسنيده تولي ليا الزبدة على شكل pommade، تبقاش هذوك الحبيبات اللي هي السكر. هذا مكان البنات. صافي قلت لكم هذيك الحلوة ديال الشوكولاتة البنات راها ديال هاد العجين هذه، ما فيهاش الكاوكاو والزنجلان، ومنمتها في داك في الشوكولاط وعاودتها في الكاوكاو، جات زوينة في المذاق. والشكل الاخر درتو في ال confiture ودرتو في الكوك، جا زوين حتى هو، جا زوين المذاق ديالو. غير انا المونتاج يعني كان يكون مورا هاد العجين، ولكن انا تخربقت في المونتاج. المهم البنات وراكم عارفين المونتاج شحال صعيب، ما فياش اللي غنبقى عاوتاني نمشي نرجع. المهم راكم عارفين. هنايا هاد الحلوة هادي ديال ريشبوند البنات هي اللي خديت منها ديك الحلوة ديال الشكلاط. راه انا كاين اللي بغى يدير فيها البيض، كاين اللي انا المهم اختاريت ندير فيها البيض باش تعطيني. درت هنايا واحد جمعيلقه ديال الكوك باش تعطيني، بغيت نخرج منها ثلاثة اشكال، خرجت منها داك الشكل ديال الشوكولاط، وخرجت منها الشكل ديال ال confiture في الكوك، وعاد الشكل اللي هو ديال ريشبوند. هنا راه البنات غادي نبقى ناخذ في الدقيق على حساب الخليط ديالي تنحصل على العجين اللي انا بغيت. الخمارات راه درت جوج ريشبوند البنات. الحلوة راه كلشي تبارك الله، ما كاينش اللي ما عارفاش، محبوبه الجماهير عزيزه على الكبير والصغير، وكتعجبني بواحد الطريقة اخرى البنات هاد ريشبوند. حتى هي ديريها في الشوكولاط وتعاوديها في الكوك، كتجي غزاله، لا في ال confiture ولا في الشوكولاط، كتجي هائلة البنات. ايوا البنات الله يجازيكم بخير اللي وصلت حتى لهنا في الفيديو. كيف ما قلت لكم ما تنساونيش من واحد ال like وتعليق يكون محفز. صافي هنا راه حصلت على العجين اللي انا بغيت. صافي غادي نبقى ناخذ الشكيلات اللي انا بغيت هما هادو. نحاولوا البنات هنا نديروهم صغار باش حيت غادي نلاقيوهم مع ال confiture والكوك باش ما تجيناش كبيرة بزاف. هنا البنات راني كنت ساليت الحليوه ديالي. الفقاس ما شاركتوش معاكم، ما بغيتش الفيديو باش ما يجينيش الفيديو طويل، هو راه صورته ماشي ما صورتوش، ولكن ما بغيتش الفيديو يجيني طويل. صافي هنايا. هادو هما الشكيلات، الشكيل اللي خديت من العجين ديال ريشبوند، خرجت منه هذه ديال الشوكولاط والكاوكاو، خرجت منه اللي بالكوك وال confiture، وهذه اللي بالكوك حتى هي وال confiture هي.